Parce que الرئيس حاب نسالك وما تزعلش في هذه. والله حاجة مليحة هذه صديقي، حاب نستفسرها برك. انا شفت واحد الظاهرة في المديه، شفت ظاهره هكذا، وشفت ظاهره هنا في المجلس. انا شفت واحد يسكورتو فيه، واحد طباخ، واحد يمد القهاوي، واحد كذا داير كروسه من القدام. هذا قانون المرور، normalement هذا الانسان اللي يدير اللي يديروا les signaux normalement يحبسوا. قلت له شكون انت؟ انا نعرف بلي الوزير راه عنده الشرطة هي اللي تكوري به، دايرين civils يكونوا. هنا نشوفوا الناس كروسه من القدام وكروسه من اللور، هو في الوسط يجروا من وراه. انا شفت مع النائب الرئيس تاعنا هنا، وشفت مع واحد privé ما عنده لا سلطة لا والو، والخليع طي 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 طي. شكون هذا؟ فهمتني؟ هذا واش يقول؟ وري لي اش عندنا من النائب الرئيس هنا؟ هذا داير ال code-barres وكذا، واش يخدم؟ واحد يبدا قهاوي، واحد يسربي له، واحد هذا كل يقتلوه. شكون مسؤولية من؟ شكون المسؤولية تاعو؟ شكون هذا اللي يكون المسؤولية تاعو؟ هذا قانون ما مش يطبق عليه. هذا ما فهمتش انا، ما ثاني انا كنت ندير طي طي يديروا لي كيما انا ندخل في وسط الشعب، كاع والله واحد ما يهضر معايا كاع. انا ما فهمتش هذه الظاهرة اللي خرجت جديده، اللي عندوا يعسوا فيهم، يروح منا ودير كروسه. نشت عند الوزير، صح وزير عنده انشغالات يخلوا عنده امور، ما نشتش انا راني شفت زملاء تاعي هنايا كي سي انا سي زبار ما شفتوش كاع يسكورتو به، انا ما شفتوش كاع. انا ما شفتش انا نايب الاخر هذه امور. هذا واش يكون هذا؟ والله ما فهمتش انا واش يكون كاع هذا. لكن هذا راه دولة ولا راه وزير ولا رئيس حكومة؟ يا خويا فهموني، انا وكان راني غلط انا في حسابي كاع. انا واحد ثاني privé عندنا ثاني داير. راك بعدت عن الموضوع سي ميسوم، بعدت شوية عن الموضوع. رجع الموضوع اولي المرور يا رجل. هذا قانون المرور، راك رجل ثالث في الدولة سيدي الله يبارك. بصح هذا واش يكون الرئيس؟ هم القانون عند الجميع ولا كان المواطن هو تم تبقى القانون كاع الشعب مسكينه طير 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 طير. شكون هذا طير طير؟ فهمتني يا الرئيس؟ هذه قصة شخصية في يعني شنو نحكي له باه يفهم؟ قانون في ست يفهم، ابا يفهم يا الرئيس. فيش نقص. يا ودي راي الرئيس 4 شهور، خلينا نهضروا معاه، ما بقى لك 4 شهور. هضرتها، راك بقى لك 4 شهور. راك تهضر. يا ودي راك في 4 شهور كنت على الموضوع. راك قبيل شوف بك الخلعه، قبيل بك الخلعه، قلت سيدي النائب الجمعي راك خلاص خلاص الوقت، هاي كمل. شخصية.